هعمل معاكم النهارده بسبوسه الحلواني المرمله بلونها الذهبي الحلو. هتطلع معاكي متماسكه جدا ومحتفظه بشكلها وفي نفس الوقت مرمله ودايبه وسكرها مظبوط جدا. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه هكرمل نص كوبايه من السكر، واول ما السكر كده يدوب ويتكرمل هنزل عليه بنص كوبايه من الحليب، ويفضل ان الحليب يكون سخن عشان السكر يدوب بسرعه. هقلب كده بسرعة، بس في الخطوة دي اكون مهدية النار او مطفيها عشان مش عايزة اللبن يتبخر زيادة او ينقص. وهتلاقوه كده فصل شوية عادي خالص وعمل حبوب. هتضيفوا عليه نص كوباية الا معلقة كبيرة من السمنة ومعلقة كبيرة من عسل الجلوكوز او عسل نحل، كوباية ونص من السميد، ونزلت عليه بالخليط اللي احنا حضرناه. اهم حاجة ان الخليط يكون بارد تماما عشان ما ينشفش معايا البسبوسة. شايفين قوام العجينة حلو ازاي والسوائل بتاعته مظبوطة جدا. صينيه مقاس 24 دهنتها بالسمنه ونزلت عليها بالخليط، وهسويه كويس جدا واحط عليه مكسرات اي نوع انتوا تحبوه، وهدخله فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 200. تقعد تقريبا من 20 ل 30 دقيقه. اهم حاجه ان انا اشوف الجوانب، لو احمرت هطفي النار واشغل الشوايه. وهي في الفرن هحضر الشربات: نص كوبايه من السكر، كوبايه الا ربع من الميه، عصير نص ليمونه، واول ما اطفي هضيف معلقه كبيره من السمنه. هسقي بيه البسبوسه. اول ما تخرج البسبوسه سخنه والشربات سخن هسيبها تتشربه وهقطعها لما تبرد. جربوها هتعجبكم قوي.